صباح الخير عليكم، نهار جديد و vlog جديد ان شاء الله بحول الله. المهم اليوم لقيتونا اخر نهار عندنا هنايا في مارتيل. جمعت كلشي وطرفت كلشي باش غادي نقلعو ان شاء الله بحول الله. المهم خليكم معنا مع هذا ال vlog هذا، ما تنساوش ال like ديالكم، لحقاش ال like ديالكم هو اهم شيء. اخوتي اهم شيء هو ال like. ديروا واحد ال like دابا عاد كملوا الفيديو حتى الاخر، وخليكم معايا ما تمشيو فين. ما تنساوش اللي اول مرة كتشاهد هذا الفيديو هذا ولا هذا ال vlog هذا، ما تنسايش انك دير واحد like ومتابعة وتفعيل زر التنبيهات باش يوصلك ان شاء الله كل الفيديوهات ان شاء الله بحول الله. وخليكم مع الفيديو. اول حاجة طرفت بيت النعاس، ها نتوما شطبت الدنيا، ها نتوما خويت اختي هادشي كلشي خويتو. حاولنا نخليو المول الدار نقية مقاده كيف ما عطاها لينا. بالنسبة للكوزينه ها هي، غسلنا اللواني قادينا كلشي، كلشي هو هذاك شفتوا. ودابا غادي نخرجوا ان شاء الله بحول الله، طريق السلامة. يا بسم الله على بركة الله. هادي 7:30 ديال الصباح دابا، نشدو الطريق ان شاء الله. شوفوا فين غنمشيو، نمشيو بعدا لتطوان. خاصني نصيفط يونس، نصيفطو لعند با في السطيحات، واحد ال village سميتو السطيحات، لحقاش با عنده واحد المعرض تما ديال التعاونية ديال الكسكس، وعنده واحد المدة ديال سيمانه وقيله ولا 15 يوم تما، وخاصو يونس يعني يونسو. غادي نصيفط له خويا بعدا لعندو، ويما حتى هي ما غاديش تكون في الدار، غادي تهبط حتى هي لعند الوالد، وعندها معرض واحد اخر عاوتاني وقيله في طنجه ولا ما عرفت ولا ما سولتها. يعني با غيشد هذاك المعرض ديال السطيحات، ويما غتشد المعرض اللي في طنجه، ما عرفتوش طنجه ولا تطوان والله ما عارفه. غادي نمشيو ان شاء الله للمحطه نصيفطوه وندورو هكا شوية. المهم خليكم معنا نشوفوا فين نمشيو، وعاد نشدو الطريق لواحد البلاصة. المهم خليكم مع الفيديو باش تعرفوا فين نمشيو فين. يلا كيتسناوني. ها هو شتو الطاولة ديال يونس غادي يفوتني. بسم الله على بركة الله. شدو الطريق ديالنا ان شاء الله بحول الله يوصلنا على خير وبخير. وصلنا المحطة ديال الكيران، دابا غنصيفطو يونس ان شاء الله بحول الله، نودعو يونس الوداع. يوسف قطع له سميتو ال car، ودابا غادي يدخل باش يمشي يتسنى البلاصة حتى 10 عاد كاين. لا راه قطعنا، شكرا الله يحفظك. سير. وصي عليه شي حد نشوف. ها وصيت عليه واحد الناس، ولكن عرفتو راه غضبان ما باغيش يمشي دابا، مازال خاصو يجلس معانا. حنا اصلا غادي فحالنا، كل واحد فين غيشبر الطريق. دابا نزلنا الصداع ورجعنا سميتو نشوفو السوق ديال سوق كاستياخو وداكشي واش حال. اليوم الجمعة وقيلا كلشي ساد، كلشي ساد. هلا نرجع ناخد خديت الزيتون، نرجع ناخد شوية الجبن. خويا عطاني وحيده 10 دراهم، 10 دراهم صغيرة ياك. خديت الزيتون، الله يحفظك، شكرا. امين. دخلنا للسويقه غنفطرو عاد نقلعو، عاد نشوفو شنو نديرو. شريت الزيتون والجبن، تبارك الله كيديروا ملويات زوينين ديال الزرع، شوفوا كي دايرين محمرين. اليوم دابا غادي نفطرو واحد البطبوط غزال كي داير، زويون، هاكا كيبيعوا. مشينا قال لك الكاستياخو لقينا كلشي ساد. اليوم الجمعة دخلنا فطرنا في السويقه وينا رجعنا بحالنا. ما تجيوش بنهار الجمعة الكاستياخو، الكاستياخو خاصكم من غير الجمعة. يلاه طلعوا طلعوا دابا غنمشي. يوسف مشى يشوف فوطات هنايا في بلاصة البالي، لقيناهم ب 100 درهم. كتخرجوا غير من الطريق ديال بحال غادي للكاستياخو، كتخرجوا من الكاستياخو كتجيو لهنايا. هادي راه هنا كلها خورده، صبابط، حوايج، كلشي. المهم انا غادي نعزل ديك الساعة، الا بانت لي شي حاجة غادي نشاركها معاكم. وصلات المحروقه والله وليت كاين محروقة. وصلت عند اختي، يلا جينا دابا عاد كنت هازه الثقل ما قدرتش نصور لكم، عرفتوا راه تهديت. جلست غير باش نهضر معاكم شوية، لحقاش غادي نخرج نمشي للباره، ما عرفتش مازال حله ولا لا. بس غير نقول لكم انا غندير السيمانة عند اختي هنايا، عاد نهبط للعوامره باش نشوف دار جدي والعائلة وداكشي، نشوف بنت خالتي غادي تجي ان شاء الله بحول الله. ما حرقش لكم المراحل. المهم في الفيديو اللي قبل من هذا، اللي قبل من هذا، كنت حطيت معكم فيديو و قلتوا لي عجبتنا الطريقة باش كتدعي مع راجلك وهذا. والله البنات ما تسيقوش قسما بالله، الا مشى اليوم خلاني عند اختي ومشى، مشى حتى نلحق عليه ان شاء الله بحول الله، حتى زعما يجي مورايا اولا نلحق عليه. المهم قال لي ما تمشيش ما تجيش لفاس لحقاش الحرارة، انا دابا نجي عندك في ال week-end، نجي نشوفك في ال week-end الا لقيت كندير طبيعة الحال، الا ما كانتش عنده الخدمة. والله قسما البنات الا جا نقول لكم خلانا بحال شوية مكتئبين، ما سخيناش بيه وحق الله. السلام. قلتلكم ما سخيناش بيه. اي وحده ضروري غادي تدعي مع راجلها وتقول الله يخليه ليه والله يخليه لوليداتو والله يخليه لينا ويخلينا ليلو. هادشي اللي كاين. الله يحفظو لينا. اللي مزوجه الله يحفظ لها راجلها ويحفظ لها وليداتها ويحفظ لها والديها. والله هما الساس، هما الساس ديال البيت وديال الاسرة، هما كلشي صراحة ديال الله. اللي ما كانش الراجل راه ما كاين والو. الله يحفظو لينا ولا يخطي علينا. والله بقى فيا، والله بقى فيا باش مشى. ايوا واش ندير؟ الحمد لله لقيتوني دابا غادي نخرج نمشي انا واختي هي عند البطاط. عرفتو فين ساكنة يا البنات؟ الطبقة الثالثة ولا الرابعة؟ الرابعة، الطبقة الرابعة. دابا غادي نمشيو، وراجلي دابا يلاه مشى دار الكاسكروط ومشى. حنا نخرجو نمشيو للبارا ان شاء الله، نشوف غير كاين شي كريم ولا شي حاجة للبشره. وجهي راه تحرق، راه ما باينش في الفيديو بزاف، ولكن راه محروق. يلا هذا راه سولي على هذا. اسماء خدات هذا، خدات جونسون، وخدينا حنا هذا من البارا. ولينا غنسولو بشحال داير هنا. سولي بشحال حتى هما. صراحة هاد مول المكياج كيبيع هادشي كامل اللي كاين في البارا، كيبيعوه هما. شفتو كيكونوا دايرين اشتراك مع اصحاب الشركات هادو. كاينه هادو ديال الشمس، صراحة زوينين هادو، هذا وكاين هذا. شفتو نيفيا، هذا كان عندي انا، زوين للوليدات الصغار. بالنسبة للبحر واعر هذا. اسمع شنو درتي؟ ها شي حاجة كنت باغا ندير نسيت. جينا انا واسماء البيم نشوفو promotion اللي كاين. بغينا كراسة الصراحة الله اسمح لي. كاين هذا 2199 درهم، فران ديال الطوق، فران الطوق على بالبوطه ديالو. اسمع هذا فران الطوق على بالبوطه ديالو ياك؟ بالبوطه فران الطوق والشفاط اللي كيجر سميتو داك الريحة والدخان ريحه الطياب. وكاين البوطه، شو حتى البوطه كاينه. يلا نشوفو شنو كاين ليا. 2000 والله الا pack واعرة صراحة، ثمن زوين، 2199 درهم. شفتو والله الا واعرة. بيم كتصادفوا فيه ميزات، كنبقى لهم غير هذا. شنو يلا نمشيو ليها نشوفو. كاينش عندك نسوق بالعيد. عشتي خاصك تدخلي l'application ديال بيم، دخلي لها وشوفي des promotions اللي كيحطوا. خاصك تجيب الجمعة، هادشي اللي كاين واقيلا ياك. خرجوا من هنا. غنخرجوا هنشوف. صراحة كاين ما يدار. طلعنا للسوبر ماركت. هذا لما كتضرب انت كتسرقي ماشي عييت باش نتنفس. زوينين. جينا عاوتاني للسوبر ماركت باش نشوف الكراسة، حقاش مشينا لبين ما لقيناهمش. هادي ديال البخور حتى هاد الديكور هذا واعر. يلا زيدي باش ما نطولش الفيديو، زيدي. هاد المعالق زوينين ديال النحاس. صراحة عجبني داك ال pack اللي دايرين فيه بيم. كلشي الديكورات ماعن ديالكم. جولة شرح. الخير عليكم. ما قدرتش والله ما قدرت نكمل معكم البارح الفيديو. شنو هيا الدار راه تمشي معايا ال pâtisserie ولا ندخل للدار؟ ما قدرتش نكمل لكم البارح الفيديو، نكمل لكم ال vlog حقاش عييت صافي نعست حدود. هاد العومان باش انا غنرجعو للدار صافي. انا نرجع نمشيو ناخدو غير الكوميك قريب. البارح عييت ما قدرتش ندير لكم vlog، نكمل لكم vlog مازال. سكت من الصداع، حنا غاديين، سكت من الصداع. ما قدرتش نكمل لكم البارح ال vlog، نكملو معكم هنا ان شاء الله بحول الله. المهم غادي نقول لكم لا يخطيكم عليا، نتلاقاو ان شاء الله vlog جديد. ما تنساونيش من اللايكات ديالكم وترقبوا ال vlog ديال اليوم. كتوني غادا نجيب الكومير من ال pâtisserie باش نطلع للدار. ها سي اكبر نقاره نوري شو لدارنا. واخا حنا غادي، يلا خليتكم على خير. غير فضيحه. يلا نمشيو لل pâtisserie ونرجعوا للدار صافي.